السلام عليكم خاوتنا، ان شاء الله تكون لاباس. رجعنا لكم فيديو جديد من قناة اسعار المواشي. ما تنساوش تدعمونا ب j'aime واشتراك في القناة باش نستمروا في نشر المزيد، ويلا نبداو الفيديو كيف كيف. خاوتنا هذو منا راهم في 7 ملايين، في 7 ملايين. هذا هم؟ 98 خاوتنا، هذو الناس اللي تحب الكباش الكخشان، هذو راهم 98. الله يبارك، ما شاء الله تبارك الله، يا طالع فوق. ومن خاوتنا هذو 85، 85. المغرب 61 61 خاوتنا منه. 61، 76 منا، 76 خاوتنا، 76. كده. ومنا خاوتنا هذو 10 و200، حاجة ثانية خشين، الله يبارك ما شاء الله. 10 ملايين، الله يبارك. 8 قرن. ثواب قاعة، ثواب قاعة. 8 قرن، 8. هذه 8 ملايين غير 100، وهذا خاوتنا 8. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله، يا فتاح يا رزاق يا مهدي، خير خير خير. سمعتوا منه 5. ذكر هذا انت ذكر السوق اليوم واش لاباس؟ مليح متحرك، الله يبارك، ربي يبارك ان شاء الله في مالك. ومن هذه اللي وراك القطعة هذه تبات ب10، ربي يبارك المولاها ان شاء الله، ربي يبارك في رزقكم ان شاء الله. ان شاء الله. خمسة دنيا، 5000 في باطل، الانترنت باطل، ويفي باطل، connexion باطل، هذا كاع باطل. ها هذه شباب اللي يقراو 30 22، 5 دنيا خير. 12 مع خروف، 12 مع خروف. 16 جات هابطة صفر. 61.5 خاوتنا، يقول لكم مذكور كامل، هذا هذا مذكور كامل. وهذو 16 خاوتنا معهم خرفانهم الكبار ثاني، الله يبارك.